كما أخبرتكم الحصة الماضية أن اليوم سوف نجري امتحان شامل وحاسم في مادة اللغة العربية. نرجو منكم أنكم قد حضرتم وراجعتم لهذا الامتحان. أين باقي الزملاء؟ جميع الادوات والحافظات والقلم واي محاولة غش للمرة الاولى وللمره الثانية الفصل النهائي في الامتحان، وقد اعلن. هدوء فضلكم. ماذا هناك يا المدام؟ الو السلام عليكم. السلام ورحمة الله. واش خويا كريم مصطفى؟ كي راك خويا لاباس؟ الحمد لله. خويا وين راك؟ راني في الدار نقاري. اروح دركا بالخف. جي دركا؟ واه دركا اروح. ازرف بنا نسحقوك. هيا صح دركا. هيا OK صح خف. هذا ولا نتهلا. الحمد لله الواجب الوجود الدائم العطاء والجود الموجود قبل كل موجود. Dis donc, t'as l'air plutôt en forme en ce moment, toi. الو الخضار. الو واش راك؟ راك في الدار؟ واه راني في الدار. الا عندك الانترنت راني جاي نسكايب شوي. OK ما فيهاش مشكل، روح خاي. صحيت صاحبي راني جاي. ساعة يلا. Hey! واش راسك يا حسرة، من قبل نهضر لي وشارك هضر لي انا. اروح اروح اسكيب، اروح اسكيب، ريح ريح. اروح على بالك. نقول لك نتعرفت على واحد الطفلة من الامريكان. هي محاينه كي دايرة. قولوا والله. والله عاد شوف نهضروا معاها ونجيبوا بها شوية وقت. يا وليدي باش نقول لك بسم الله. Entrez. ايوا. Hello, baby. How are you? How I'm are you? fine. واش راكي ça va؟ لا نقول لك الكلام تاعك. How are you? Fine, fine. I fine. My love you. Thank you, baby. قولها. وعاش فيهم كنشوفك روحاي. انا يقول لك Yeah. Thank you very much. How are you? Hopefully I wake How up. are you? اهلا انت قاعد تخربط ما كنعرفش. I speak English. Oui, انا تاني. انا تاني. Oui. كي شوفيني مليح. Yes, I see you. Écoutez. Yes, you are in hotel. Oui قالت لك راه يشوفك مليح مليح. انا ولا هو؟ I see you, both of you. بينا. Yes. Thank you very much. Skype. Welcome. Yeah. Yeah, bien بالفرنسي. Okay. Guten. Good. Yeah. It's good. المهر شحال؟ المهر ما تفهمكش. ايه مهر رخيص ولا غالي؟ It's not expensive. ياسر دراهم ياسر. No. ايوه yes. ايه قلنا ايه طيارة. ايه طيارة ايه. كيف من وين؟ وين واي واش نهودو ولا نرقبو؟ نهودو. ايه Thank you. I am Mr. Fan. إيه شباب. Oui voilà. ايه وشيم. ايه هنا. ايه la famille complète. Complète بالفرنسي. Collection نعم. انتوما بلادكم في البرود ولا الشخانه؟ Oh, it's very fine. It's very fine. الرطوبة، Humidité. Thank you. احنا عندنا الفار. الفار شنو نقولوا الفار؟ العارف. ايه الفار. ايه يطبخوا البيض. ايه Yes. السخانه. ايه beautiful. ايه انتي. Voilà. هذا صديقي my friend. انا البقاص. Oui ايه وشيم. Yes. انا لا هو انا. ايه اللي تقول لها تسمع لها كاسه. Thank you. Tomorrow طيارة المطار هواري بومدين. أنا نكون عندكم بإذن الله. ما البلاد كامل. My father. Okay, thank you. Allez, see you. Goodbye. Bye. هاشي زين. يا ولدي معاك عمي تاع امريكا. تاع امريكا اللي حكيت لنا. تاع امريكا. يا حسن هاشي تاع امريكا. با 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 والله رجعي ما حد حس علينا. ولا كاع قعدنا هواري وهكاك نسفسف على نديو هنايا. قعدنا هواري وعلى لاباس. قعدنا في الماريكان لنا لهنا عشينا في الماريكان جا خسر علينا صح. والله العظيم والله لاعب عليا صح. الله لا شي مليح والله. واش لا مليح اي والله عالم ثاني. اي والله صح. نقول لك حاجة والو، خاصتني حاجة واحدة ثانية كيما هكا. شنو؟ خاصتني حبه ميكرو كيما هكا. انت خلاص انت دبر لنا شوف ميكرو. يلا يلا طير يلا ولا شنزل دبر كاش من يلا يلا نسرقوا في سرقه. يلا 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 اليوم جات اليوم جات. كاش والله شوف خدت شنابر تلقى الميكرويف. خلاص استنى استنى صاحبي استنى. وشي بروش اش بيا محيلك والله اش بيك صاحبي اش اضرب. الله اكبر. ما نعرفوش. كبيرة على الكاف. نحي. هات كبيرة على الكاف. نحي. هات كبيرة على الكاف. نحي. القرب القرب هيا القرب القرب هيا القرب. شكون انت؟ واش راك دير هنا؟ راني ندير البطيخه. عباك بالسرقة حرام ولا والو؟ ايه على بالي. ايوا انا تسرق. خبر بابك؟ لا ما نزيدش نعاود صح. ما نزيدش تعاودها؟ ايه ما واش راك جيعان واش؟ نعم جيعان. هاك هادي من عندي وما تزيدش تعاودها مرة ثانية، سمعت؟ خلاص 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 ديها وما تزيدش تعاود. خلاص. اصبر دوك نديك السبيطار، اصبر. اي اي اي. شوف استنى شوف كيف يدير. واش بيه الطفل هذا؟ ما لازم ندوز سبيطار باش يعلق ال vaccin هذاك. أي الله يشافي إن شاء الله. مكتب المدير. تفضل. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. تفضل. سيدي المدير، جينا أنا شاب بطال وجيت طالب عمل في المؤسسة نتاعكم، ماذا بينا توظفونا عندك. ما عندك دبلوم ولا؟ ما عندي والو يا سيدي المدير. كيف ما عندك والو؟ باش تخطب عندنا الخدمة. قلنا مدير شباب ويستقبل البطالة، قلنا نجيو ندزو عندكم. ما عندك لا دبلوم لا مستوى وجيت تطلب خدمة عندي، اش بغي نخدمك انا؟ وما سيد المدير قيمنا، طل فينا طل، عطينا بالظهر يا صاحبي. واش نقيم فيك وانت ما عندكش مستوى؟ اوه صاي هو انت اوه صاي لا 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 اوه. لا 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 ما نخدمش عندك. صاي بطلت. صاي ما نحبش نخدم. صاي خلاص. وهو بعينه. غير هو صاي خلاص. شنو المستوى تاعك؟ عندك دبلوم ولا مستوى وجيت تطلب خدمة عندي، اش بغي نخدمك؟ واش تقيم فيك وانت ما عندكش مستوى؟ واش تقيم فيك وانت ما عندكش مستوى؟ واش تقيم فيك وانت ما عندكش مستوى؟ مستكين الحمد لله، الله يهنيك يا اخوي. مستكين يا ربي الحمد. زهيتونا يا الله يزهيك في الدنيا والاخرة ان شاء الله. كمل كمل كمل. يعطيكم الصحة، يعطيكم الصحة. غير اللي يعمر شونا راسنا، الله يعمر لكم. اسمعتوا ليه كاع. هيا تبقاو على خير، تبقاو على خير، تبقاو على خير، تبقاو على خير. الموتور، زيد شوية في الموتور. انت شابة شابة لازمك تخطير في شبابك كيما تسير. الاخضر الاخضر ما تموتش يا الاخضر، يا ربي الاخضر الاخضر ما تموتش. شاهد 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 الاخضر. عفرك على الساعة. حسن حسن ريح ريح ريح.